مالنا على هاد الدقانه البصيصيله؟ ما نخافوش. جايبه غير خبار الخير لاله رمانه وجه الخير. الا كانت الخبار غير على بناتي غير خليها عندك، والله حتى تديها معاك واخا ما تبغيش. راه فاش كنجي ضروري نطيح الدموع. على من باغية تطيحي الباطل والمن باغية تطيحي الدموع؟ ها انت طحتي بين يديا وغنديرك في الفريغو باش نطيح لك دوك الانزيمات اللي فرحانة بهم وكتبكي بهم عباد الله. على مني الشاف خيزو اش درت ثاني؟ الشكاية اللي حاطه السي الحار كتقول باللي راكي مصيتي ليه كاع ال vitamine C ديالو، استغليتيه باش تطلعي المناعة ديالك ولحتيه ناشف كاشف، وباقي ما خديتي طلاقك وكتدوري ليا مع مطيشه في الزناقي والشلايض. فين ما كانت شي حفره ولا حشوه خشي نيفكم فيها. زيدي قدام، دخلي يا لاله رمانه لدارك، هادي بيته عندنا اليوم، والمرة الجاية ما تحليش ليها الباب. الله يعطيك الصحة تفيفي حسلكتينا، ولكن قولي لي كي درتي ليها وفين كتعرفي الشاف خيزوه ومنين وصلتك اصلا الخبار؟ شميت ريحه الغدر فاش بنانه بدات كتدافع على البصله وتقول لينا واخا هكذاك ظريفة ديك البصله. عرفت الطرح غيكبر فاش جات سخفانه، جاب الله صيفط تكغيني عاد تقلقل البصله علاش ناوية، وجابت لي ال dossier كامل مكمول. وعلاش غتغامر معاك هاد قريقيعه وفين كتعرفيها؟ القرقاعه صاحبتي الروح بالروح، ديما كنحمي الزيوت المفيدة ديالها من التاكسد بالمضادات ديالي، وحتى هي ما مقصراش معايا بالزيوت وكتعاون على امتصاص الفيتامينات ديالي. شفتك جاوبتي على القرقاعه ودرتي راسك ما سمعتيش شنو تقال على خيزو. وداك السي الخوخ ولد الفشوش فين صدرتيه؟ هذاك الا تخلط كيولي toxique وكينفخ بالغازات والكذوبات، من الاحسن يبقى بوحدو. اما خيزو راجل ثابت، ملي كنتجمع معاه كنشكلو احسن détox. سعداتك اختي طحتي في راجل كينفع وكيحل لك المشاكل. يلا ها البنات فلتنا اليوم من الاعدام، طلقوا لينا ديك الشعبي نبردوا العظام.